السلام، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. دوكا البنات بعثوا لي البارح، قلتوا لي démarrage en côte بالتفصيل. دوكا راني مقاريه في الطلعة ونفهمكم دركا كيفاش رانا نديرو démarrage en côte. هاي طلعه قدامي، كيفاش نعرف باللي راني في الطلعة؟ بالنسبة les vidéos هذو البنات راهم للناس اللي بداو في ال début، مازالوا ما يعرفوش مليح لا الطريق لا الطوموبيل، حوايج بزاف تجيهم صعيبة. كي تكوني مقاريه في الطلعة تحسي l'avant تاع الطوموبيل هز روحو، فهمتي؟ on dirait درقك شوية الطريق، تحسي on dirait درقك نص الطريق شوية هكا، تعرفي باللي راكي في الطلعة، متفاهمين؟ والعكس كي نكون في الحدره تحسي on dirait الطريق راهي عند رجليك تبان، متفاهمين؟ دوكا démarrage en côte واش ندير؟ عندي زوج، عندي démarrage en côte بال frein à main وعندي بال frein à pied زوج. ال frein à pied نستخدموه كي نكون كي نسوقو، كي يعني نسوقو في البلاد ولا واحد يكون compétent يخدم غير بال frein، بصح واحد في ال début c'est obligé باش يدير ال frein à main، خاطر stress هذاك اللي يزيد عليه يولي يخلي l'automobile تطفى. دوكا واش ندير؟ démarrage en côte لازم ندير embrayage complet، ندير première، خلاص رجلي تتهز على l'embrayage حتى تحسي في الطوموبيل ترجف، تترعد الطوموبيل، تفيبري، دير حس. واش ديري؟ تفيكسي رجلك، ها نفيكسيها ونهبط ال frein à main، ها نهبط ال frein à main au même temps. واش ندير؟ نكمل نهز، ما نعاودش نهبط رجلي، هاي الطوموبيل تمشي لقدام، فاهمين؟ نعاود نكمل نهز، راني راح نعاودو في ال démarrage en côte البنات. واش ندير؟ première نهز رجلي على l'embrayage حتى ترجف الطوموبيل، اللي في l'essence يزيد شوية 1 centime pas plus l'accélérateur فقط. شوفوا الطوموبيل بدات دير الحس، au même temps l'avant تاعها نحسو هز روحو وتفيبري ودارت الحس، متفاهمين؟ واش ندير؟ نهبط ال frein à main ونكمل نهز الطوموبيل تافونسي لقدام، متفاهمين؟ هذا démarrage en côte بال frein à main. دوكا عندي تاع ال frein à pied نفس الخدمة، وش هو؟ ما نهزش ال frein تاع اليد، ها embrayage ورجلي على ال frein، نفوت première، تفاهمين؟ نفوت ال première، واش ندير؟ نهز على l'embrayage ورجلي راهي على ال frein، نهز على l'embrayage كي ترجف الطوموبيل، كي تترعد، l'essentiel نفهمها دارت réaction. واش ندير؟ نطلق على ال frein، الطوموبيل تمشي لقدام. وش هو؟ l'embrayage ديما في رجلي ما نطلقلوش خلاص، à part اذا داروا الروض سبع دورات ولا باش نقدر نطلق embrayage تاعي باش ما تطفاليش الطوموبيل. surtout اني نوصي على الناس اللي راهي بدات تسوق جديدة، ما نهضرش على واحد ancien، متفاهمين؟ هذا ما كان. اي حاجة ما فهمتوهاش commentaire على الفيديو، باذن الله راني نديرو، و merci beaucoup.